اللي منا راهم هدوه، راهم يجوا، كانوا يجوا الفقراء يطعموا، يقراوا فيه، يقراوا القران، يحضروا، يسمعوا ويباتوا فيه، خاطر يجوا من غليزان، يجوا من واد الجمعة، من واد رهيو، يجوا من مستغانم. دروك لهذا جاو الفقراء هنا mais لقاو كلشي مهدود، راحوا باكين، راحوا يتباكاو. علاش المقام توشاوه؟ علاش توشاو له المخزن تاعه؟ علاش توشاو السكنة تاع ولاده؟ علاش توشاوها؟ ما هو السبب؟ تسمى راكم تحطموا في التاريخ. هذا تاريخي هذا. هذه وهران تبنات منا. هذه. بن بله كان يضل هنا، بن بله كان يخطط ثورة التحرير، كان يخطط هنا. العملية اللي داروها تاع la poste هنا تاع وهران، هنا كدا دار التخطيط بن بله مع عميس الحسين. قالوا لي اسمح لي، قالوا لي même ايت احمد كان هنا. ايت احمد كان هنا، ايت احمد حتى ربح بيطات كان هنا. داروا التخطيط تاع la poste، خونوها وبدراهم هنا في القبر، قاعد واحد 3 mois ولا 4 mois هنا. من بعد شراو بهم السلاح. ليه؟ هذا ولي الله، هذا خادم الثورة مع الامين عبد القادر، عالم جليل، ثم رابط.